الولايات المتحدة تضرب هنا وتهدد هناك، إيران تحت النار وفنزويلا تحت الضغط، لكن حين يصل الأمر إلى كوريا الشمالية يتوقف كل شيء. لا ضربة عسكرية، لا اجتياح، ولا حتى مغامرة محسوبة. بعد الضربات الأمريكية والإسرائيلية لإيران، جلس زعيم في أقصى شرق آسيا يراقب بصمت ويكتب درساً واحداً بدم بارد: الامتلاك يحمي، والطموح بلا قوة يقتل. فلماذا يستطيع دونالد ترامب تهديد دول بأكملها ولا يستطيع الاقتراب من بيونغ يانغ؟ هل السبب هو السلاح النووي فقط، أم أن هناك معادلة أخطر تقيد أقوى دولة في العالم؟ الدرس الذي فهمه كيم جونغ أون: ما حدث في إيران لم يكن مجرد حرب إقليمية، بل رسالة مشفرة لكل الأنظمة حول العالم. تحليل نشرته صحيفة The Guardian أشار إلى أن كوريا الشمالية قرأت المشهد جيدا. الدول التي لا تمتلك ردعا حقيقيا تصبح هدفا سهلا. وهنا استحضر كيم جونغ أون التاريخ: صدام حسين ومعمر القذافي، قادة سقطوا لأنهم لم يمتلكوا الورقة النووية الكاملة. ومن هنا لم يعد البرنامج النووي خياراً، بل مسألة بقاء للنظام نفسه. كوريا الشمالية دولة نووية بالفعل. وفق تقرير ستوكهولم انترناشونال بيس ريسيرش انستيتيوت، كوريا الشمالية تمتلك 50 رأساً نووياً جاهزاً ومواداً انشطارية تكفي لإنتاج 40 رأساً إضافياً. والرعب الحقيقي يكمن في صواريخ باليستية عابرة للقارات قادرة على الوصول إلى الأراضي الأمريكية. ببساطة، كوريا لم تعد تحاول أن تصبح قوة نووية، هي أصبحت كذلك بالفعل. بل الأخطر أنها لم تعد تعتمد على منصة واحدة فقط، بل تطور ردعاً متعدد المنصات: صواريخ برية، غواصات، مدمرات بحرية قادرة على إطلاق صواريخ نووية. لكن الأهم من الأرقام هو المفهوم: أي هجوم على كوريا الشمالية لن ينهي التهديد، بل سيطلقه. لماذا لا يستطيع ترامب ضرب كوريا الشمالية؟ السؤال الذي يفرض نفسه الآن: لماذا تستطيع الولايات المتحدة استهداف إيران وممارسة أقصى الضغوط في فنزويلا، لكنها تتجنب الصدام مع كوريا الشمالية؟ الإجابة تكمن في 3 عوامل حاسمة. الرد النووي المباشر: كوريا الشمالية قادرة على توجيه ضربات نووية إلى مدن أمريكية كاملة، وهذا يعني أن أي قرار بالحرب قد يتحول إلى كارثة وجودية. الكلفة غير قابلة للحساب. الحرب مع كوريا ليست حرباً إقليمية، بل صراع قد يشعل شرق آسيا بالكامل ويهدد الاقتصاد العالمي في عمقه. غياب الضربة الآمنة: في حالات أخرى تستطيع واشنطن تنفيذ ضربات محدودة، لكن في كوريا الشمالية لا توجد ضربة بلا رد. الصين الحارس الصامت: كوريا الشمالية ليست وحدها، خلفها عملاق اسمه الصين. بكين تعتبر كوريا حاجزاً استراتيجياً ضد النفوذ الأمريكي، خط دفاع أول أمام كوريا الجنوبية وحلف الناتو الآسيوي. ولو سقط النظام في بيونغ يانغ، النتيجة ملايين اللاجئين نحو الصين واقتراب القوات الأمريكية من حدودها. ولهذا فإن أي هجوم على كوريا الشمالية قد يتحول سريعاً إلى مواجهة أوسع من الصين. لماذا فشلت أمريكا في اختراق كوريا الشمالية؟ على مدار سنوات حاولت الولايات المتحدة فرض عقوبات اقتصادية قاسية، تنفيذ عمليات استخباراتية معقدة، والضغط عبر العزلة الدولية، لكن النتيجة كانت محدودة. السبب: كوريا الشمالية تعد واحدة من أكثر الدول انغلاقاً في العالم، نظام أمني داخلي شديد التعقيد، سيطرة كاملة على المعلومات والاتصالات، بنية عسكرية مغلقة يصعب اختراقها. حتى المحاولات الاستخباراتية لم تتمكن من تعطيل البرنامج النووي بشكل حاسم، بل على العكس استمرت بيونغ يانغ في تطوير قدرتها. من نزع السلاح إلى إدارة السلاح. في الماضي كان الحديث يدور حول نزع السلاح النووي، أما اليوم فقد تغيرت المعادلة. أي مفاوضات محتملة مع دونالد ترامب لن تكون عن إزالة السلاح، بل عن كيف ندير وجوده بدون انفجار العالم. هذا يعد تحولاً خطيراً جداً في ميزان القوى العالمي. العالم يدخل عصر الردع الكامل. ما يحدث الآن أكبر من مجرد صراع. إيران تتعرض لضربات، كوريا تتسلح، والصين تدعم، وأمريكا تحسب التكلفة. العالم يتحول تدريجياً إلى نظام يقوم على الرعب المتبادل. كل دولة تسأل نفسها: هل أمتلك ما يكفي لأبقى، أم سأكون الهدف القادم؟ في النهاية لم يعد السؤال من الأقوى، بل أصبح من يمتلك القدرة على الردع بعد الضربة الأولى. شاركنا رأيك في التعليقات. هل ترى أن امتلاك السلاح النووي هو الحل، أم أنه الطريق الأسرع نحو فناء البشرية؟ وهل ما نراه اليوم
هو مجرد حرب إقليمية أم الشرارة الأولى لحرب عالمية ثالثة؟ إن رأيت أن هذا المحتوى يستحق الدعم فلا تنسى الإعجاب بالفيديو ومشاركته ليصل هذا الطرح إلى أكبر عدد ممكن. 조선인민군 총참모장 리영길 동지, 조선인민군 총정치국장 김성기 동지를 비롯한 국방성 지휘부와 군종 및 대연합부대 군종 지휘관들이 영접했습니다. 열광의 환호성을 터치올리었습니다. 각급 특수작전 구분대 전투원들의 육체 및 부의 주요 지도 간부들이 훈련을 참관했습니다. 우리 당의 훈련 제일하며 모적의 전투력을 억세게 다져온 군종 및 각급 대연합부대 최종 능력을 경쟁적으로 남김없이 시비했습니다. 김성은 동지께서는 우리 군대의 각급은 평시에 훈련했었다. 김성은 동지께서는 특수작전 역량 재편 방향과 그에 따르는 대책적 문제들에 대한 견해를 피력하셨습니다. 김성은 동지께서는 만만한 자신심에 넘쳐있는 여성 특전대원들의 훈련 모습도 기본적입니다. 전 구분대 전투원들의 위력 시위 모범 출연이 있었습니다. 지도 간부들은 싸우면 반드시 김성은 동지께서는 공화국의 자주권과 인민의 같이 수호해가는 우리 군대의 춤추 구성 역량인 특수작전 무력의 도적을 표시하시면서 미덥고 자랑스러운 군관 병사들을 뜻깊은 기념사진을 찍으셨습니다. 기념 촬영이 끝나자 김성은 동지를 수반으로 하는 방중한 면회를 목숨으로 사수해갈 여자리의 금의병들이 터치는 절대 충성의 함성이 우렁차게 울려 퍼지었습니다. 세력, 즉 420km 사정권 안에 있는 적들에게는 불안을 줄 것이며 전술 핵무기의 파괴적인 위력상에 대한 깊은 파악을 주게 될 것이라고 말씀하셨습니다. 김성은 동지께서는 분명히 오늘의 훈련은 우리의 방위태세, 전쟁 억제력을 검열하기 위한 정상적인 중앙지휘소에서 장창하 대장이 사격 구령을 내렸습니다. 하늘 땅을 찢는 폭음을 터치며 방사포병 중대의 파도식 사격이 진행됐습니다.
방사 포탄들은 364.4km 계선의 조선동해 섬 목표를 100%의 명중률로 강타하며 자기의 집초적인 파괴력과 군사적 가치를 다시 한번 증명했습니다. 김정은 동지께서는 사격 훈련을 보시고 포병 9분대 군인들이 최신식 방사포 무기 체계를 훌륭히 다룰 수 있게 준비를 내려하여 앞으로 수년간은 그럴 것이다. 하지만 그때 가면 우리도 여기에 머물러 있지 않을 것은 분명하다. 난 말 그대로의 전쟁 억제 수단이다. 하지만 방위적 성격의 이 억제 수단들이 국가 주권 안전에 대한 외세의 무력 도발과 침공을 타격 범위 내에 있는 상대 측 군사 하부 구조는 절대로 견뎌내지 못한다. 우리 당과 공화국 정부는 강력한 군사력으로 공고한 평화를 쟁취할 것이다. 저는 전술 연습이 끝난 후 김정은 동지께서 신형 주력 탱크의 전투적 성능을 다시금 묘사하시면서 다음과 같은 견해를 피력하셨습니다. 탱크 공업의 현대화에서 우리는 당당히 자부할 수 있는 성과와 진보를 획득하였다. 주력 탱크에는 우리식의 우리가 특별한 힘을 기울 신형 주력 탱크의 핵심 기술 개발에는 조선노동당 공화국 국방상 노광철 동지, 조선인민군 총참모장 리영길 동지, 전술연습은 총정치국장 김성기 동지와 조선노동당 중앙위원회 제1부부장 우리 군대의 각급은 격양된 기세를 조금 더 늦춤 없이 계속 정찰 자료에 근거하여 적의 지휘 거점과 반장갑 김정은 동지께서는 최근의 모든 훈련이 과학적인들과 훈련 경기들을 더 감도 높게 더 많이 조직 대책을 세울 때려 하여 언급하셨습니다. 또 타격 구분대들이 매복 진지에서 거리에 출현한 적 장갑 일제히 목표들을 소멸했다. 축되어 있다고 만족을 표하셨습니다. 를 장벽이 된다고 긍지롭게 말씀하셨습니다. 반장갑 조지선과 반장갑 화력진 격이 있었습니다. 이를 통하여 탱크병들이